احنا الأشقاء المغاربة الشعب الجزائري يكن مودة خالصة الشعب، ولا ست ديماغوجية ولا السفر إلى المغرب والشغف لزيارة المغرب والتصرفات تاع الأشقاء المغاربة مع الجزائريين لما يكونوا ضيوف عندهم. نفس الشيء بالنسبة للإنسان المحلل النزيه. لما انتصرت الجزائر في كأس إفريقيا كان نفس تصرف للشعب المغربي نفس تصرف كما الشعب الجزائري، بالأعلام الجزائرية 1 2 3، حتى في الأحياء الشعبية، حتى في الرباط، في الدار البيضاء، في وجدة، في الناظور، في كل الأماكن. هذا يعطيك باللي الشعوب قريبة لبعضها. الحدود احنا الحدود تغلقت كرد فعل، ما خلقناهاش، وكانت مرة ثانية اللي تتغلق. والحدود هذه تغلقت المرة الثانية كانت مؤلمة جدا أكثر من المرة الأولى، وكان فيه لقاء ثلاثي بين المرحومين في ثلاثة: الرئيس شادلي والملك جلالة الملك رحمه الله طيب ثار حسن الثاني والملك فهد رحمه الله طيب. تلاقاو قبل ما نفتح هذه الحدود مرة ثانية. قال شادلي بالحرف الواحد، قال أنا أخاف أن هذه الحدود تغلق مرة ثانية وتكون مؤلمة جدا بالنسبة للعلاقات. توعدوا على أساس أن ملف الصحراء الغربية يبقى بين أيدي الأمم المتحدة والاتحاد الإفريقي ومنظمة الوحدة الإفريقية آنذاك، والأخوة ترجع والتبادل التجاري يرجع وإلى آخره. نهاية احنا الظرف كان سيء جدا أن تتهم الجزائر بالإرهاب في وقت اللي دولة أوروبية جعلت كل الجزائريين إرهابيين وغلقت علينا الأجواء، ولا طائرة أوروبية تجي للجزائر. الجزائريين لما يوصلوا لأوروبا ينظر لهم بالمجهر كأنهم فيهم سمة من سمات الإرهابيين إلى آخره. تجي دولة شقيقة تتهمك بالإرهاب وتغلق وتدير لك تأشيرة. هذه من الأسباب اللي تكلموا عليها مطولا يوم من الأيام، ولكن احنا ما عندناش ضغين، احنا عندنا دائما رد فعل صح يكون في بعض الأحيان غير متوازن مع الفعل بحد ذاته، ولكن أنا أعتقد أن امتداد تونس هي الجزائر، امتداد الجزائر هي المغرب، امتداد الجزائر والمغرب هي موريتانيا، امتداد تونس والجزائر ومصر هي ليبيا. احنا نأمن بهذه المواقف. صعب يعني باش نتكلموا لغة واحدة لما تكون خلفيات أخرى. احنا ما عندنا خلفيات، احنا واضحين. الجزائر تقرأ بكل سهولة كما تقرأ في كتاب تاع. إن شاء الله احنا الأمور تتسوى مع المغرب، ما كان لهم حتى عداوة. المشاكل العالقة لا تسوى بالمناورات ومؤامرات ومحاولة عزل الآخر والتواطؤ مع خصم الآخر. لامي دو مون امي سي مون امي، لينمي دو مون انمي سي مون امي. هذه ما تمشيش. هذه الشعبين عندهم روابط أقوى بكثير من هذا الشيء. أتمنى إن شاء الله كل الأمور تعاود ترجع لنصابها. الأمل يبقى قائم، ولكن الأمل لازم يتأكد بمؤشرات.